Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre séance pour entamer le cours du fonction linéaire et fonction affine. الدالة الخطية والدالة التالفية. إذن la première paragraphe, la fonction linéaire, الدالة الخطية. Petit 1, définition, تعريف. soit A un nombre réel donné، يعني عندنا واحد ديال A واحد العدد حقيقي معروف. إذن هذا غير دوني معروف. et X un nombre réel، يعني عدد حقيقي مجهول. إذن pour chaque nombre X لكل عدد X correspondant la relation F. إذن correspondant le nombre AX. إذن فيما اختارين واحد العدد X عنده واحد لو نومبر واحد ليماج، هذا كيتسمى ليماج. إذن كل عدد إكس عنده ليماج ديالو أو الصورة ديالو باغ لا فونكسيون إف. هذه كتسمى لا فونكسيون إف. عندي الكوفيسيون أ. إذن أون إكري إذن عندنا إف دي إكس إتيغالاش AX. تحاولوا تشوفوا هاد ليكزامبل وغتفهموا شوية. إذن on considère la fonction linéaire f x un nombre réel et fx est égal à 3x. إذن شنو هي A عندنا هنا؟ هي هاد A كتسمى هاد A اللي هنا هي لو كوفيسيون دو لا فونكسيون f. إذن لو كوفيسيون دو لا فونكسيون f هي A، بالنسبة لينا هنا هي 3. إذن هي 3. On peut calculer l'image ديال مثلا ناخدو كيما بغينا ناخدو واحد العدد، مثلا ناخدو موان 2، بغينا l'image دو موان 2 باغ لا فونكسيون اف. إذا اش كنديرو الطريقة اللي كنديرو اف لي هاد موان 2 اللي اختارينا إتيغال، حنا غنمشيو لهاد لا فونكسيون اللي درنا هي 3 fois x و x خدمنا هي moins 2، 3 fois moins 2 donc c'est moins 6. donc l'image de moins 2 c'est par la fonction f c'est moins 6. إذن نوضح لكم مزيان. إذن حنا بغينا نقلبو على ليماج أو الصورة ديال العدد موان 2، كنشدو اف لي موان 2 إتيغال، كنشدو هاد الطروة اللي دايرين فوا وهاد إكس هي هاد العدد، هي هاد إكس راه هي هاد العدد. 3 فوا موان 2 هي موان 6. إذن هاد موان 6 كيقولها هي ليماج ديال موان 2. إذن بالنسبة للسؤال الآخر أون كالكول لو نومبر لو نومبر مثلا غنسموه هنايا ممعروفش إكس، غيقولو هما واحد لو نومبر ديما نسمي إكس. إذا لو نومبر إكس مجهول كي بوغ إيماج مثلا مثلا نديرو هنا نديرو واحد اللون آخر. إذا 2. إذا حنا كنقلبو على هاد إكس، إذا لو نومبر أشيرشي سابيل أنتيسيدون. إذا اش كنسمو حنا هو إكس. إذا سوا إكس سو نومبر ممعروفش. إذا اش كنديرو اف لي إكس إتيغال، هنا العكس ديال هادشي. هنا قبيله درنا اف لي موان 2 حيت كنقلبو على ليماج دو موان 2. دابا حنا كنقلبو على لونتيسيدون يعني العدد اللي كيعطينا الصورة اثنان. إذا غنديرو اف لي إكس هي اللي إتيغال هادا. إذا اف لي إكس باش نعوضوها باش ب 3 إكس. إذا اف لي إكس هي 3 إكس إتيغال 2. هنا كتكون عندنا معادلة. إذا إكس إتيغال 2 sur 3. إذا حنا لقينا إكس دو ليماج كي بوغ دو ou bien هنا دو لو نومبر. إذا هنا دو لو نومبر qui a pour image 2 par la fonction f et شحال لقينا 2 tiers 2 sur 3. Voilà
on va aller à la propriété du coefficient d'une fonction linéaire. Maintenant, on va voir la propriété du coefficient d'une fonction linéaire. يعني الكوفيسيون ديال واحد الدالة خطية، المعامل الموجه ديالها. إذا soit un nombre réel donné et x un nombre réel quelconque. إذا si f est une fonction linéaire، يعني إذا كانت عندنا f دالة خطية du coefficient a، عندها المعامل ديالها هو a، alors اش كتعني أن f فونكسيون لينيير؟ كتعني أن f ل x تكتب على داك الشكل، f ل x تساوي هاد a فوا x. حنا اش كنقلبو على لو كويفيسيون هو شنو هو؟ هاد a. إذا a est égal f ل x sur x avec x différent de 0. إذا هذه هي الطريقة اللي باش نلقاو بها لو كويفيسيون. إذا هنا بالنسبة للإكزومبل سوا اش اون فونكسيون لينيير، عطاونا اش. بغيت نقول لكم أن الدوال نقدروا نرمزو لهم اش اف جي. إذا اش اون فونكسيون لينيير تيل كو اش لي 4 est égal à moins 12، يعني l'image du nombre 4 c'est moins 12 par la fonction h. يعني صورة العدد 4 بالدالة h هي ناقص 12. إذا ديفينيغ لو كوفيسيون المعامل. إذا بغينا نلقى المعامل a كنديرو a est égal اش قلنا تساوي f ل x sur x. إذا نديرو تساوي h ل 4 sur 4. خاص هاد العدد اللي هنا يكون هنا، عندنا اش لي 4 نديرو اش لي 4 هنا 4 إيتيغال. هاديك الساعة من بعد غنعوضو اش لي 4 اللي عطاونا هما اش كتساوي موان 12 سير هاد 4 اللي بقات. إذا موان 12 سير 4 سي موان 3. إذا حنا لقينا المعامل الموجه أو الكوفيسيون. إذا بالنسبة للسؤال الثاني ديفينيغ لا فونكسيون اش. كنعرفو أن اش بصفة عامة سي اون فونكسيون لينيير. إذا اش ل x est égal à a fois x. إذا اش ل x شحال لقيناه هي موان 3 ونضربوها في هاد x. فوالا كومون ديفينير اون فونكسيون لينيير أو دالة خطية. نحاولو نشوفو آخر حاجة بالنسبة للدالة الخطية هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك. إذا لا ديرنيير باراغراف بالنسبة لا فونكسيون لينيير هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك دين فونكسيون لينيير. إذا dans un plan rapporté à un repère orthonormé، يعني المستوى مرتبط بمعلم متعامد ومنظم. La représentation graphique d'une fonction linéaire est une droite. إذا لو بغينا نرسمو هاد لا ريبريزونطاسيون التمثيل المبياني ديال هاديك الدالة الخطية، غنرسمو واحد الدروات كي باس بار لوريجين. حنا ديجا قلناها qui passe par l'origine du repère. حنا عرفنا دابا أن التمثيل المبياني ديال الدالة الخطية راه هو مستقيم، ولكن راه كيمر من أصل المعلم. إذا إكي بور إيكواسيون ريدويت y est égal à x. إذا مثلا هاد الغوات غنسموها دي. إذا اش كتعني؟ واحد النقطة أ أبارتان دي تنتمي إلى المستقيم دي إيكيفالون أن هاد النقطة بعدا أولا كتكون عندها ديجا شفناها في الروبير، الدرس ديال الروبير ديال المعلم، عندها مثلا إكس أ إيكغيك أ، عندها الإحداثيات ديالها يعني الأفصول والأرتوب لابسيس الأردني. إذا اش كتعني؟ أن إي عوض هاد إيكغيك كنديرو إيكغيك أ إتيغال هاد أ مضروبة في إكس أ. إذا مثلا في هاد الرسم مثلا قلنا سيت اون دروات كي باس بار لوريجين، يعني من الأصل المعلم غتمر لينا من أو.
تقدر تكون هاكا، تقدر تكون هاكا، المهم تمر لينا من الأصل. مثلا نديروها حنايا، مثلا تقدر تكون بحال هاكا، كتمر من الأصل. إذن هادي هي الدي، التمثيل المبياني ديال هاديك الدالة الخطية. و تقدر تكون هنا، إذا غتكون هنا مثلا تقدر تكون هنايا أو بي، ماشي بالضرورة غير تقدر تكون مثلا إما هنا، مثلا تقدر تكون بي هنا. المهم هما النقط اللي عطاوكم غتخدمو بها ولا نتوما ديروها. إذا بالنسبة لهاد التمرين غنوضح لكم مزيان. إذا هنا أون كونسيدير لا فونكسيون لينيير. إذا فونكسيون لينيير يعني ديال خطية اف جي إكس تيكال دي إكس. إذا باش نرسمو حنايا أول حاجة كنرسمو المعلم متعامد ومنضم، يعني غبار أورتونومي. إذا هادي هي أو، هنا عندنا الوحدة ديال هنا إي، وهنا جي، يعني مربع ولا سنتيمتر، وهذا راه هي أو أصل المعلم أو لوريجين دو غبار. إذا بغينا نرسمو هاد الدالة جي تيكال جي إكس تيكال دي إكس، غنعطي إكس حنا من عندنا، غير ما عطاوش صفر، لأن الصفر حنا عارفين غتمر لينا من هنا. ما عطاوش صفر نعطوها أي عدد، مثلا نعطوها واحد، إكس هي واحد. إذا اش غنجيو نديرو هنا جي لاش عوض إكس غنديرو جي لي واحد تساوي اش تساوي. إذا اش عندنا حنايا لو كويفيسيون هو جا هو إكس، و إكس عندنا هنا هو واحد. إذا هو شحال دو فوا ان هو جا. إذا جي لي إكس تعطيني هنا جا. إذا هاد النقطة غنسموها حنا مثلا اش عندها الإحداثيات دو. إذا بغينا نرسمو أول حاجة غنصيبو هاد الإحداثيات ديال هاد النقطة دو. ها فين هي، و دو هنا كتكون في لاكس دي زابسيس، و دو في لاكس دي زوردوني. إذا دو غتكون هنا هنا دو، ونديرو بحال هادي هي دو، نديرو بحال لا بروجيكسيون أورتوغونال أو الإسقاط. إذا هاد النقطة هي هادي، ومن بعد غنرسمو هاد المستقيم هذا اللي غيمر لينا من الأصل وغيمر لينا من إذن هذه هي دي لا ريبريزونطاسيون. إذا دي هي لا ريبريزونطاسيون غرافيك دي فونكسيون جي إكس. إذا هذه تقدر تعطي مثلا، نعطيو مثلا باش ديما بالنسبة لا فونكسيون لينيير عطيو غير نقطة، غير وحدة، مديرش جوج. بالنسبة لا فونكسيون اللي غنشوفو من بعد أفين في الحصة الجاية ضروري جوج نقط دو بوان. Voilà pour ce cours. À bientôt à une autre séance pour entamer la fonction affine.